عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم اخترت موضوع خل التفاح الفينيغر دو سيتر. شنو هو المنافع نتاعو، علاش نستعملوه وكيفاش نستعملوه. دونك vous allez voir à travers la vidéo اللي هو نافع برشا للناس اللي عندهم سوء الهضم، دونك دي بروبليم دو ديجيستيون، الناس اللي عندهم حرائق معناتها في dans l'œsophage وقت اللي ياكلوا ولا وقت اللي يتمدوا. Et il est très utile également pour aider à la perte de poids. Alors j'espère que ça va vous être utile cette information, et n'hésitez pas à liker si vous aimez, à partager et également à me donner vos avis et vos suggestions. Le vinaigre de cidre اللي هو خل التفاح اخترت باش نحكي عليه على خاطر عنده une importance capitale dans l'équilibre du pH، يعني l'équilibre acido-basique. تظهر الكلمة صعيبة، مي أنا عملت عليها فيديو سابق تنجم تلقاوها معناتها بعد الفيديو اللي نعطيه لكم باش تفهموا علاش l'équilibre acido-basique عنده قيمة برشا في الميتابوليزم وفي الانرجي، معناتها ليتا دو فاتيغ، ليتا دو ستريس. الأعضاء نتاعنا الكل عندهم ان بي اش، فما لي اسيد فما لي الكالين. انا اخترت اليوم باش نحكي عن فينيغر دو سيتر والدور نتاعو باش يقاوم ضد الامراض، وخاصه هو نافع للمعده. باش تتفاجئوا المعده ما يلزمهاش حاجه اسيد وقت اللي هي تكون فيها ulcère ولا فما ان reflux. Et bien c'est le contraire, c'est bien le vinaigre de cidre qui va calmer ces problèmes là. Donc انا باش نركز على البروبليم ديجيستيف وباش نحكي عن فينيغر دو سيتر في التضعيف. Il est très bien pour la perte de poids également. باش متكون الفينيغر دو سيتر بالاسيد اسيتيك، معناتها مش نقول لكم لا فيه لا دي نوتريمون لا دي فيتامين لا دي مينيرو، فيه ان اسيد كي ا ان رول تري امبورطون دون لو كور. الاسيد هذايا عنده نفس الحموضه نتاع المعده. المعده نعرفوا، ولا اللي كما تعرفوش انا نقول لكم اللي المعده هي لورغان لو بلوز اسيد، يلزمها حوامض باش تنجم تقوم بعمليه الهضم. اذا كان هي تفقد الاسيديتي هذيا يوليو عندنا قلق في الهضم. دونك الاسيد اسيتيك ا بريسك لا ميم اسيديتي كو ليستوما، دونك يعاون برشا المعده باش تهضم، يسكر الجونكسيون ما بين لوزوفاج والليستوما اللي هو اسمه لو كارديا، باش ما نقعدوش احنا سوجي لك الغفل. فما قداش من انسان يشكي من حاجه طالعه هابطه تحرق فيه ولا ما يهضمش بالكدا، ونسمع جوستومون في الكابيني انا ونقابل الناس برشا يقولوا لي نحينا الحوامض على خاطر احنا عندنا حوامض في المعده. هو العكس، وقت اللي عندنا معناتها وقت اللي المعده تكون عندها المشكل هذا سكو ناقصه حموضه، ويلزمها الفينيغر دو سيتر باش يسكر فم الكارديا ويخلي المعده تقوم بعمليه هضم معناتها على احسن ما يرام. دونك il est excellent pour les personnes âgées، خاطر مع العمر الحموضه تنقص، يوليو الناس عندهم معتقل سوء الهضم، وكما كنت نحكي طلوع والهبوط الحريق اللي في يطلع في اللوزوفاج، هذه الكل ناتج على نقص الحموضه داخل المعده. Il est donc excellent aussi pour permettre l'absorption du calcium et des minéraux. Donc il est un stress قوي, on va avoir une fuite de minéraux. Donc grâce au vinaigre de cidre, il y a la meilleure digestion de ces minéraux là. معناتها نرجعوا الحاجات اللي كنا نجموا نضيعوهم اللي كانوا نقعدوا ستريسي على طول. et il stimule la thyroïde. قداش من سؤال جاني مدام شنو هو الريجيم مع التيرويد، باش نحكي عليه في المستقبل، لكن من اليوم نقول لكم اللي فينيغر دو سيتر il est l'ami, il est lié de la stimulation donc de la fonction thyroïdienne. بما انه خل التفاح يساهم في ليكيليبر اسيدو بازيك، باش نحكي على لو ستريس اللي هو السبب في الديزيكيليبر اسيدو بازيك. يعني لو ستريس نجموا نشوفوهم دون تو لي ليفر دو فيزيولوجي، شنو معناتها الانعكاسات السلبيه على الجسم. دونك باش نلقاو فما اون فيت دو مينيرو، اون فيت دو كالسيوم، اون فيت دو بوتاسيوم. نذكر اللي الكالسيوم موجود في الخضره، دونك على ذاك ديما في الريجيم اون انسيست على الخضره، مش على خاطر فيها الالياف بركه، مي سورتو على خاطرها غنيه بالكالسيوم اللي هو عنده دور كبير dans toutes les cellules de l'organisme. Le stress donc ينجم يخلق زاده une constipation, des ballonnements, un malaise, de la fatigue.
bien sûr, une accélération du rythme cardiaque. Donc vraiment le stress il emballe l'organisme dans le mauvais sens. والفينيغر دو سيتر وقت اللي نستعملوه في الماكله وباش نفسر في اخر الفيديو شنو هما الكميات معناتها المنصوح بها يصلح دونك يكونتربالانس لي زيفي دو ستريس. على ذاك ننصحوا به برشا. دونك il régule le pH. اول حاجه قلت ديما ستريس هو يديريغل le pH. donc l'équilibre acido-basique, le vinaigre va réguler le pH. Il va éviter la formation de calculs على خاطر وقت اللي تصير dans des états de stress, des fuites de calcium ou dans des états de maldigestion des minéraux, le calcium يخرج معناتها من الدم ويمشي يتخبى في الخلايا. Donc il nous permet d'éviter la formation de calculs, la formation de cataracte اللي هي زاد ناتجه عن déséquilibre نتاع البي اتش نتاعنا. يقوي في المناعه donc ضروري برشا pour lutter contre les infections, les microbes, زاد حاجه معناتها très importante à dire. وفما زاده ينجم نسميوه comme un antidote des déchets protéiques. Souvent في les régimes très sévères كيما les régimes protéinés اللي ياكلوا فيهم اللحم برشا والا لا ديت سيتوجين اللي الناس تنحي منها بيان سور السكريات وتخلي كان البروتين لكن تاكلهم اكثر من اللازم. ينجم اكلت البروتين بكثره اللحوم سورتو تخلي اثار في الجسم دي ديشي بروتييك اللي الفينيغر دو سيتر وقت اللي نشربوه معناتها مضاد لك لي ديشي معناتها يفورم ان كومبلكس ويخلينا نتخلصوا من لي ديشي نتاع ليكسي دو بروتيين. دايور اسمها الجوانيدين الماده هذه اللي هي معناتها تنجر على استعمال واستهلاك البروتينات بكثره. وكما قلت نزيد نعاود il augmente le métabolisme, il accélère le métabolisme et il stimule la thyroïde. Donc اي انسان يشكي من تيرويد ما تخدمش برشا وقت اللي تاخذ فينيغر دو سيتر باش يعاون مالغري الناس باش تاخذ ادويه سي سور لكن كمان يعاون باش الميتابوليزم هذايا يقوى دو لا تيرويد. كيفاش يكون استعمال الفينيغر دو سيتر؟ ناخذ دونك مغرفه نتاع ديسير اللي هي قهوه اللي هي ماكله نعبيوها دونك نعبيو دو كيري ا ديسير المغرفه الظريفه المتوسطه نحطوها في كاس ماء. اذا كان الماء معناتها عند الناس المتقدمه في السن نعرفوا اللي شرب الماء مع الماكله مش باهيه خاطر كيما كنت نحكي هما ديجا عندهم نقص في الحموضه نتاع الاستوما ونزيدوا نشربوا الماء يزيد يحل اكل الحموضه دونك يبقى ديلوي لاسيديتي. ما تنساوش اللي الماء اللي باش نشربوه مع الخل باش يولي اون او اسيد دون لو بون سونس. دونك يحسن الهضم ويخلينا زاد نقصوا في الميزان بما انه هو باش يطلع في الميتابوليزم اي فا ستيمولي لا تيرويد. جربوه كاس دونك باش نشربوا كاس قبل لي توا روبا برينسيبو قبل فطور الصباح قبل فطور القايله وقبل العشاء الليل وجربوه وتشوفوا معناتها النتائج. وزيدا للانسان اللي عنده مشاكل نتاع ارثروز نتاع كما قلت قبيله ديليتياز دي بروبليم داسيد معناتها دون لي زورغان الوجيع هذيك الوجيع اللي نلقاوها بارتو كيف نجمو ناخذوا كاس قبل الفطور وكاس قبل ما نرقدوا. دونك دون لي دو كا استعمال الخل التفاح البيولوجي بيو سي فو بلي على خاطر نحكي على ان فينيغر دو كاليتي بيولوجي اورغانيك مش جاي من اي نوع ما فيش دي بيستيسيد ما فيش مضار. يعني احنا هوني ننصحوا بخل التفاح اللي هو باش ينفع مش يكون فيه هو بيدو des résidus de pesticides اللي باش يضرونا. Donc essayez-le et faites-moi part des résultats.